ها هلو. وزارة الداخلية طلقت مشروع المحتوى الهابط. وكون محترقين ولا هذا الخبر وكون محترقين. وطبت على تيك توك وقالت له، وبأول هدة كضوا حسن صجمة. تباوع الوجه هذا الشاب العراقي اللي وجهه بيه طن تنمر، بس ما راح تنمر عليه لأن احنا قناتنا هادفة. السوشيال ميديا قعدت الصبح لقت حملة اعتقالات مبلشة، وامسح محتواك لا تنعد من الياخة. وان الجماعة شافوا الحديدة حامية طلعوا وقالوا وانا اسف جدا جدا جدا، وانا غلطان وهضرب نفسي بالنعال اهو اهو. والتوبة وناكل النوبة. يابا لا تطوطها، خردل خردل، ترى ضربك بإيناس الخالدي أخليك تقدم تنازلات للكوكب كله مو بس للمشاهدين. فوزارة الداخلية اجت السعدون السعدي وقالت له باسلا ومغوارا أنت يا سعدون، وكيف لا وأنت تنشر الطيط والمحتوى الهابط. أي فرد سعدون الساعدي: الاعتراف بالغلط من شيمة الرجال، وانا غلطت بمال مفردة طيط علينا ناس. ونزل 6666 أغنية مال لواقي. زبدة الكل باقطن هوا وذباها ماش، وظلوا ينشرون أدعية، وجماعة دق مسح منشوراتهم القديمة وصورهم القديمة ودق اعترافات، وعوزهم شوية ويتفلون على نفسهم وياخذون علابية من روحهم، وكلها صارت عندها صحوة ضمير وصارت الشغلة بيها خوف. قانون حلو إن شاء الله يتعافى المحتوى مالتنا. وبالنهاية أحب أقول لك يلا.